النهاردة هنتعلم تربية الأكاروسات المفترسة. أكتر حاجة بتبرز المهندس الزراعي المتميز عن غيره هو برنامج المكافحة اللي ما يخرش المية اللي بيحطه للمزرعة بتاعته. برنامج المكافحة مقصودش بيه إنه حاطط برنامج رش كيماويات كل أسبوع ولا اتنين سواء عنده مشكلة أو ما عندوش، لأن المبيدات بحد ذاتها بتضر الزرع وبتأثر على إنتاجيته. الطريق الصح هو إنك تعمل نظام بيئي جوه البيت المحمي تكون فيه المفترسات مستنية أي فريسة تقرب. مشكلة المفترسات إنها مش متوفرة في كل مكان، ولو موجودة هتبقى غالية، ولو دفعت واشتريت لازم تعمل الأوردر قبلها بأسبوع ولا اتنين حتى لو انت محتاجها دلوقتي ضروري، ولو طلبتها قبل ما تحتاجها بأسبوع أو اتنين وبتاع الدليفري سابها في الشمس شوية هتوصلك هلكانة أو ميتة. ايه رأيك أحللك كل المشاكل دي دلوقتي حالا؟ تعال أعلمك ازاي تربي سويرسكي بحجم تجاري عندك في المزرعة وببلاش إلا ربع. هقولك على أسرار برنامج التربية اللي وصلت له وخلاني عارف إن هيبقى عندي متاح كمية قد إيه من المفترسات ويمشي حسب جدول برنامج المكافحة اللي أنا حاطه للمزرعة. بالمناسبة، اسمي عمرو الريس. أنا اشتغلت في أكبر شركات الزراعة المحمية في العالم وشفت اللي عندهم جوه في المطبخ. كل حاجة هتتعلمها معايا اتجربت على أرض الواقع وأثبتت نجاحها على المستوى التجاري. فلو أنت مهتم بأساليب الزراعة المحمية الحديثة وعايز تتعلم إزاي تنتج أكاروسات مفترسة بطريقة فعالة، الفيديو ده ليك. يلا بينا. أكبر مشكلة عندي في المزرعة هي حشرة التربس. التربس بيسيب علامات على النبات وبيخليه شكله وحش وما ينفعش يتباع. عشان أكافح التربس من ضمن المفترسات اللي بستخدمها أكاروس اسمه سويرسكي. السويرسكي مفترس عام بياكل يرقات كل حاجة تقريبا، حتى ممكن ياكل عياله لو مفيش أكل، وهو شاطر قوي في استهداف يرقات التربس. بيهاجمها ويمتص محتواها ويسيبها قشرة فاضية، وكمان بيساعد في مكافحة الذبابة البيضاء والعناكب. أنا دورت كتير في كل المصادر على طريقة تربية السويرسكي بس ما لقيتش حاجة أقدر أعتمد عليها. كل المصادر الموجودة نشرها يا إما باحثين أو هواة بيعملوا كميات صغيرة وبطرق مش عملية ما تنفعش مع حجم المزرعة اللي بادرها خالص. قعدت أجرب طرق مختلفة واغلط وعدل لشهور لحد ما وصلت لنظام إنتاج مثالي وبقيت قادر أتحكم في إنتاجي من المفترسات بحيث تمشي مع خطة المكافحة اللي حاططها للمزرعة. ولو مشيت معايا على الخطوات دي بالظبط انت كمان مش هتحتاج تشتريها تاني، بس طرطق ودانك وركز معايا كويس عشان في شوية تركات كده ما ينفعش يقعوا منك. عشان اربي السويرسكي انا محتاج اكله. السويرسكي مفترس عام يقدر ياكل حاجات كتير، وممكن ياكل فرائس حية او ممكن يتغذى على حبوب اللقاح. لقيت البحث ده بيقول ان كفاءة اكسار السويرسكي هتبقى اعلى لو بتاكل فرائس حية. استقريت في الآخر على أكاروس اسمه لاكتس أو أكاروس الفاكهة المجففة عشان أغذي السويرسكي عليه. بس ثواني، أنا كده كمان محتاج أربي اللاكتس. اللاكتس بيقدر يتغذى على حبوب اللقاح برضه، بس لما جربت أغذيه على خميرة كانت النتيجة مبهرة. فأنا بقيت بربي خميرة، بربي عليها لاكتس، بربي عليه سويرسكي علشان ياكل التريبس. بص أنا عارف هي تبان لفة بس صدقني الموضوع بسيط جدا. تعال أعلمك الأول إزاي تربي اللاكتس. في أول مرة بتربي فيها اللاكتس أنت هتحتاج مجموعة تبدأ بيهم المزرعة بتاعتك. ممكن تشتريهم من شركات المكافحة الحيوية أو اسأل في كليات الزراعة، غالبا هتلاقي دكاترة شغالين بيها وممكن يسلفوك شوية أو يقولولك تجيبها منين. هتحتاج علبة تربيها فيها. أنا عندي هنا علب كنا اشترينا المفترسات فيها، أنت ممكن تستخدم أي علبة بلاستيك. بالنسبة للوسط اللي هنربي فيه، هنربي في الردة اللي هي نخالة القمح. اخترت الردة لأنها أولا بتدي مساحة سطح كبيرة مليانة أخرام ومغارات تقدر اللاكتس تتفسح فيها براحتها فتزيد أعدادها بأريحية. كمان الخميرة هتقدر تتغذى على الردة وتكتر، فاللاكتس هيلاقي أكل أكتر. الردة تقدر تحتوي الرطوبة جواها وتحافظ على المزرعة رطبة وفي نفس الوقت ما تبقاش عايمة في المية. كمان الردة رخيصة جدا ومتوفرة في كل مكان، تقدر تجيب منها بكميات زي ما انت عايز. أنا بجيبها بالشكاير. خش على الخطوات بقى. هنبدأ الأول بزراعة الفريسة اللاكتس. هنجيب علبة بلاستيك، ممكن تجيب أي علبة، علبة حلاوة طحينية مثلا أو أي حاجة، وهتفتح فيها فتحتين صغيرين للتهوية وهتلزق عليها بأمير شبكة فتحتها ضيقة خالص علشان تقلل من هروب اللاكتس. وانا هنا بقول تقلل لانك من شبه المستحيل ان انت تمنع هروبهم تماما. انا جربت حاجات كتير يعني لدرجة اني جبت شحم غذائي ودهنت بيه حوالين فتحات التهوية بحيث يعمل كأنه خندق كده ما يعرفوش يهربوا، بس كانوا بيهربوا برضه.
ففي الاخر كبرت دماغي، ويعني المهم ان اللي جوه مبسوطين وبيتكاثروا اكتر بكتير من اللي تاهوا بره. انا عندي هنا مزرعة عملتها الاسبوع اللي فات وبقت جاهزة للحصاد النهاردة. بص، المزرعة تقدر تشوف على الغطا حتى مليان كروسات صغيرة، فالمزرعة كده جاهزة جدا للحصاد. بص حتى على فتحات التهوية وعلى الحيطان في كل حتة مغرقين الدنيا، وده يدل على قد ايه المزرعة ناجحة. هخلط الوسط كويس قوي علشان اوزع الاكاروسات في خلال الوسط كله بدل ما يكونوا متكومين في طبقة معينة او مكان معين. وبعدين هجيب الكوباية اللي مخصصها لللاكتس وهغرف منها غرفة وهحطها في علبة المزرعة الجديدة، وهزود بقية المزرعة بالردة. هسيب بس مسافة صغيرة كده علشان مردمش فتحات التهوية. وبعدين هجيب خميرة فورية بتاعت الخبز العادي خالص، هاخد منها نص معلقة صغيرة تقريبا وهرشها على الوش. لو مش متأكد من الكمية حط أقل من المطلوب أحسن ما تحط أكتر. طب إزاي تعرف لما تكون حطيت أكتر من اللازم؟ لو جيت بعد يومين فتحت العلبة لقيت المزرعة ريحتها كحول، أو لقيت مية متكثفة على جوانب العلبة وغطاها، يبقى أنت كده حطيت كتير قوي. قلل وما تقلقش، خليها عليا أنا. بعدين دي حاجة اختياري، يعني هي مش ضرورية والكترة منها مش حلوة. حط سكر أبيض عادي زي بتاع الشاي. هتحط حبة صغيرين خالص، مثلا قد نص الخميرة. انت لو زودت السكر اكتر الخميرة هتكتر اكتر واللاكتس هيكتر اكتر. بس المشكلة لما تيجي تأكل اللاكتس ده للسويرسكي، السويرسكي ما بيحبش السكر، ما بيحبش التلزيق. هتلاقي اعداد السويرسكي في الاخر اللي احنا مستهدفين نكتره اعداده اقل بسبب كتر السكر. فخلي السكر قليل او ممكن ما تحطش خالص، مش مشكلة. حاجة كمان برضو ممكن تضيفها هي حبوب اللقاح. اللاكتس يقدر ياكل حبوب اللقاح ويتغذى عليها، بس حبوب اللقاح يعني غالية ومش متوفرة وملهاش لازم، مش لازم ما تستخدمهاش يعني. وبعدين هجيب بخاخة مية وهرش 3-4 بخات كده بحيث أبلل الخميرة ونشطها خليها تبدأ تشتغل، وادي شوية رطوبة بسيطة خالص للردة. اوعى تكتر المية لأن يعني قلتها أحسن من كترتها. انت مش عايز أعفان تحصل في المزرعة غير الخمير بس. كده هتقلب الردة كويس وتجيب غطا برطمان أو قعر إزازة مقطوعة أو أي حاجة زي كده، وسفنجة تبلها كويس بالمية سواء بالبخاخة أو تحطها تحت الحنفية أو غيرها. أنا لقيت البتاعة دي وبستخدمها عندي يعني مثالية الصراحة. المهم ما يبقاش فيه مية زيادة نازلة في الغطا، لو في مية زيادة نزلت نشفها. انت عايز بس السفنجة اللي تكون مشبعة. وهتحط الغطا جوه وتقفل عليها كويس، وهتكتب على المزرعة انت زرعت ايه بالظبط وتاريخ النهاردة علشان تبقى عارف هتتحصد امتى. بس كده، مبروك عليك أول مزرعة لاكتس، واللي هتكون جاهزة للحصاد بعد أسبوع واحد بس. بص بعد أسبوع هتلاقيها عاملة إزاي. شايف كمية مستعمرات الأكاروسات على الإسفنجة وعلى فتحات التهوية؟ شكلهم مبسوطين خالص. هعرض دلوقتي صور للمستعمرات دي تحت الميكروسكوب، بس تحذير، المنظر ممكن يكون صعب بالنسبة لناس كتير، فلو انت بتقرف من الحشرات نط ال10 ثواني الجايين دول ما تتفرجش عليهم. 3 2 1. نتيجة النظام ده كانت مبهرة جدا في إكتار اللاكتس، لدرجة إني لما كنت باخد اللاكتس أأكله للسويرسكي كان اللاكتس بيكتر أسرع بكتير من السويرسكي في العلب، والسويرسكي كان ما بيعرفش ينفس الضغط ده وكان بيختفي. بس دلوقتي هنخش على مزرعة السويرسكي وهقولك أنا حليت المشكلة دي إزاي. هتجيب علبة فاضية زي اللي ربنا فيها اللاكتس، بس هنفتح فيها فتحة تهوية زيادة. السويرسكي بيحب الجو يكون جف أكتر شوية مقارنة باللاكتس، وبيحب يكون في تهوية أحسن. في التجارب الأولى قبل ما أفتح الفتحة الزيادة دي كنت دايما بلاقي اللاكتس بيغلب السويرسكي في المزرعة، بلاقي مزرعة السويرسكي اتملت لاكتس بدل ما تتملي سويرسكي. جربت حاجات كتير لحد ما في الآخر استقريت إن فتحة واحدة زيادة بتتعمل على جنب واحد من العلبة كانت دي بتديني أحسن نتيجة. وطبعا الفتحة الزيادة دي بحط عليها شبك يمنع الأكاروسات إنها تهرب. ركز معايا في الحتة دي. أول حاجة هجيب مزرعة لاكتس جاهزة للحصاد وهاخد منها كوباية بالكوباية اللي أنا مخصصها لللاكتس وهحطها في المزرعة الجديدة بتاعة السويرسكي،
وبعدين هجيب مزرعة سويرسكي قديمة اخد منها البادئ بتاعي. انت ممكن تشتري البادئ من شركة المكافحة الحيوية، او تشوف حد في كلية الزراعة بيشتغل بيها وتستلف منه شوية. او على فكرة في حل تالت، السويرسكي اصلا من منطقة شرق البحر المتوسط، هو موجود في الطبيعة في مصر وفلسطين والاردن ولبنان وسوريا، كل المنطقة دي. فانت نظريا ممكن تصطاده من الطبيعة، هتلاقيه موجود في مزارع القطن والبتنجان والخيار والفلفل. ممكن تشوف المزرعة دي لو فيها منطقة موبوءة بالتريبس أو بالعناكب أو بالذبابة البيضاء، بص على ظهر الورقة وركز فيها كويس، ممكن تلاقي السويرسكي موجود. ساعتها ممكن تجمعه وتربيه وتكتره. أنا خدت كوباية اللاكتس الأول قبل ما أخد السويرسكي، علشان أنا مش عايز أنقل أي سويرسكي لمزرعة اللاكتس، لأن مع الوقت هتلاقي شوية سويرسكي هربوا وقدروا يخشوا مزرعة اللاكتس ويكتروا فيها، وده هيأثر على إنتاجية اللاكتس. فدلوقتي احنا حطينا كوباية لاكتس وكوباية سويرسكي. أنا عارف إن العلبة بتاعتي بتاخد 5 كوبايات من الرد، وهحصد المزرعة دي بعد 3 أسابيع. فبعد ال3 أسابيع هكون أنا ضفت كوبايتين كمان من الردة فيهم لاكتس، فأنا محتاج كوباية كمان علشان أملى العلبة دي، فهحطها دلوقتي. فبقى عندي كوباية لاكتس، كوباية سويرسكي، وكوباية رد. وبعد أسبوع هحط كوباية لاكتس كمان، وبعد أسبوع تاني هحط كوباية لاكتس كمان، والأسبوع التالت هحصدها. بعد ما حطيت ال3 كوبايات دول، لو حابب ممكن أضيف حبوب لقاح دلوقتي. حبوب اللقاح يقدر ياكلها الاتنين، اللاكتس والسويرسكي، بس ده اختياري. هخلطهم كويس ببعض، وبعد كده هجيب غطا البرطمان أو قعر الإزازة أو أي حاجة زي كده، وهجيب نص السفنجة وأحطها فيها وأبلها كويس بالمية، وهحطها في العلبة وهقفل عليها كويس. هكتب عليها أنا زرعت فيها إيه وتاريخ النهارده علشان ما يحصلش اي لخبطه. وبعد اسبوع هفتح عليها اطمن عليها، اتاكد ان السفنجه مبلوله، لو مش مبلوله بلها تاني، وهضيف لها كوبايه لاكتس علشان ياكلوها، وهخلطها كويس واقفل عليها تاني. مزرعة السويرسكي ممكن تحصدها بعد 3 أسابيع أو 4 أو ممكن أكتر شوية كمان. لما تسيبها أكتر هتلاقي أعداد السويرسكي تضاعفت أكتر. المشكلة إن الردة لو قدمت قوي ممكن تعفن، فحافظ على رطوبة قليلة في المزرعة، وفي نفس الوقت حافظ على السفنجة مبلولة. لو جاتلك فرصة تجرب السيستم ده، أنا أحب قوي أسمع منك وأتفرج على نتيجة شغلك. هسيب لينك جروب التليجرام في وصف الفيديو، ياريت تشرفني هناك. ولو حابب تتعلم ازاي تستخدم مفترسات بطريقة صح في الصوبة بتاعتك، اتفرج على الفيديو ده. سلام.